السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسو. النهارده يا جماعة الفيديو بيتكلم عن اصوات الاكل. اتحداك من جوع او اتحداك من جوع عامة يعني. فالفيديو النهارده يا جماعة باذن الله يجيبكم وشكرا جدا جدا على الدعم اللي بيحصل في القناة ده. والله العظيم انا مبسوط جدا بالدعم ده. بس بداية طبعا ما تنسوش طبعا تصلوا على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام. ما تنسوش طبعا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يجيلكم فيديو في القناة ان شاء الله. لو انت اول مرة تشوفني في القناة متنساش طبعا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس. تمام، يلا عشان نبتدي الفيديو مع بعض يا جماعة. أول شيء لكم مقدمة. بداية الفيديو معانا أصوات الأكل. أتحداك من جوع. بصراحة الفيديو النهاردة يا جماعة تحفة. الله، أقسم بالله فيديو اندومي يا جماعة. طبعا الجبنة والدنيا حلوة خالص. الله، أقسم بالله مقطع. طبعا يا جماعة اندومي الجبنة خيالي بصراحة، فيديو خيالي. الله، اندومي وبيض بيبس. اقسم بالله فيديو خرافي يا والله. اتحداك من جوع بجد. ايه لون، ايه الفيديو ده والله العظيم فيديو ملوش حل بصراحة. هو مستمتع على فكرة. اللي جاي يكتب في الكومنتات يا جماعة، اللي جاي يكتب لي في الكومنتات وانا ان شاء الله هرد عليه. هقعد زيك عشان هقعد بصراحة جد. ايه ده، انا عايز اعرف كده والله بالصوص. طبعا جبنا الساحة دي يا جماعة اللي فوق شايفينها. جبنا ساحة دي. الله، عشان جوعت والله بجد. مقطع الجو والله. انا خليك السماعة عشان تسمع صوت الأكل. اندومي طبعا فراخ متبلة. ده خرافي والله. اندومي يا جماعة مع فراخ متبلة صراحة تحفة والله. لو قلتلكم مقطع هيخليك من جوع. اوه، تاكل ايه كده؟ يا رب الله.
حد يعرف ايه الابيض ده؟ انا عامل اللي غرقان بالجبنة ده. شايفين انا كل ما انا بجوع اسيب المقطع وارجع لكم تاني ونكمل الفيديو مع بعض. الله، مكرونة سباكيت. ايه ده يا جماعة؟ ده ثلج، ثلج ملون ده. يا جماعة احنا دخلنا في الصيف على فكرة والجو حرارة، فده الفترة الجاية هنحتاجوه أكتر، هنحتاجوا الآيس كريم وهنحتاجوا الثلج. الجو هيبقى حرارة موت عندنا بصراحة، ورمضان داخل يعني الجو هيبقى موت. هنكون محتاجين جدا التلج ده، لازم نكون محتاجينه. أهم حاجة تحط السماعة معايا عشان خاطر تسمع أصوات الأكل. بإذن الله يا جماعة هعملكم حلقة أصوات أكل الثلج. أوه، توت، فراولة، عنب، كريمة أو آيس كريم، خرافي والله العظيم. المقطع ده بالذات يخليك تاكل توت، التوت الأسود وعنب والفراولة دي طبعا والآيس كريم أو الكريمة. أوه، فراولة طبعا مجمدة. بصراحة مقطع ايه ده والله العظيم خرافي. والله أكلات بحرية، على فكرة أنا بعشق الأكلات البحرية دي يا جماعة والله. آيس كريم، لو قلت لكم على فكرة الجو حرارة عندنا وهنحتاج الآيس كريم، جات المقطع آيس كريم. الله. اوكي. الله. عسل، عسل وعنب وفراولة وحاجات كده مجمدة اهي، بس إن في عسل بس تحفة والله العظيم. شمل عسل.